يلا يلا سير، تريلات على اليمين. انا خلاص بتنزلون بس يصير الجراج. قول ليش؟ جنبيلات. بدل جابيلات. بس انت لازم ترقد ورا، لما ثقيل شيء ترقد. عدول، تعرف الحين شو بيعتبرونا اللي بيجي هالجهه؟ متقلصين انا وياك. الله، وصل مع الكوشه، وصل وصل وصل. شو لذيذ، ام اللذاذه والله. يعطيك نخل زين. ساعة تزبط على النخلة. زدوه كله. عقب شو خبير شو؟ بالعافيه بالعافيه. كل دقيقه حيله يعني. حق الكوشه، الحق عدول، نشب عدول ربيعك نشب، تعال تعال انقذه. كيف؟ لا بروح على جنب، لا كيف؟ رجع. ايدي ايدي. اذا رجع رجع طلع. سحبه سحبه سحبه، كويس، سحبه سحبه سحبه. طلعت مش، تعال عاق اطبس. عدول عدول، ايه عقبال يا المسخره. يا اخت رقيبه. اترك بالطيب لينا. حلم حياتي كان من ثالث اعدادي ارسمه، بس ما اروم اركبه، احب اركبه. عوابي راح الجيت اخواني، اخواني راح الجيت اخواني. انت حاول حاول. انت كيف الحين؟ كيف يعني؟ كيف الحين يعني كيف؟ لا اخوي، انزل. انزل اخوي، بتختنق بتختنق. بنقص ما عدا عقب بجي. انزل اخوي انزل. انزل انزل. الصناعه ما صناعه حق الامتان. لا لا، ما صناعه حق الامتان، غلطان اخوي. جيتي سبور. يوي. ايه بسط مال الخبز من قلبه. شباب الحق، انا قاطر. غاب غاب. قم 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 وابيه. يا ربي. استجابه ما عندك. فهود، انا اخر مره، اخر مره. ما في استجابه. لا لا. يوم كانوا يصوروا ذاك اليوم صعدوا شفت لاعب نادي، بس الخال ها مسخرته قويه عاد. والله ما ضربك. وعبالك كبره شو علاي، وقف وغمض عينك، غمض، لا تحرك لا تحرك. واحد اثنين ثلاثة. ايه بس بس بس. والله انك عرفته، والله. علاوي يبلين يبلين.